اخواتي الرياضيات، اخواني الرياضيين، السلام عليكم. السلام عليكم، قناة الميسترو معكم مولاي. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد النازله، يعني مشكل ديال التحكيم على صعيد عالمي، لان كانت مباراة ديال المغرب ضد امريكا، وفي هذه المباراة هذه وقع واحد عدد ديال المسائل فيها، بما فيها ضربة جزاء اللي ما اعلنش عليها الحكم، و اللي مشى للفار وهذه وشاف وهذه، ورجع وقع مشكل ديال على انه وكثرت عليه اللغط وكثرت الهضرة وكثرت المسائل. فالفيفا قررت باش هاد الحكم توقف، هذا الحكم هذا، مع العلم ان التحكيم كله يعني مجمله فيه كاين فرق، يعني كاين عالي وكاين مدلي، كاين واحد المجموعة ديال المسائل اللي ما كتقبلش شيء. هنا الفيفا يعني قرروا على انهم في المباراة ديال المغرب ضد مالي غيكون تكون رقابه ورقابه صارمة على هذه المباراة هذه، ومباراة يعني واحد اللغط في هذه المسالة هذه، يعني تغطيه، يعني كيف يقولوا تيغطيو الشمس بالغربال، بمعنى انما جاو حتى المباراة ديال المغرب مع مالي وبغاو يديروا هذه المسائل هذه، لان المشكل كان واقع للمغرب، والمغرب déjà عدد ديال المباريات كان وقع فيهم وتكاس فيهم المغرب. المغرب، ما كنهضروش على المغرب، كاس العالم ديال ضد اسبانيا وديال البرتغال وديال كميتو المغرب، يعني واحد العدد ديال ما المغرب كاس اقل من 20، كاس العالم ديال اقل من 20 في هذه السنة هذه، المغرب اقل من 17 في هذه المسالة هذه، يعني عدد ديال المسائل وقع المغرب. المغرب حنا ولفنا تمارا مع الحكام، هذه هي المسالة هذه. الا انه اذا بغينا نتكلموا على كميتو على الصرامه والرقابه، يعني تكون المراقبة مزيانه للحكام وكذا وكذا، ما نشوفوهاش غير في المباراة ديال المغرب، نشوفوا المباريات كاملين، لان جميع واحد العدد ديال الدول ضعاف وكاين بحال بحالنا وكيتعداو عليهم الحكام وما كاينش اللي كيهضر، لان عندهم مباراة مع فريق يعني ولا منتخب يعني في دولة راقيه، دولة اوروبيه، دولة او امريكا اللاتينية، مثلا البرازيل او الارجنتين، وكي كي يضغطوا عليهم. يعني هذه من المسائل اللي فلهذا ماشي على انهم خصهم يشوفوا المباراة ديال مالي المغرب ويقول لك كاين رقابه ويغطيو، كيف تقول، كي قلت لكم، على انهم يغطيو الشمس بالغربال او كيف يقولوا يخبيو التخابيق ديالهم. يعني في هذه المباراة هذه بالذات لا، خاص الرقابة وخاص العمل يكون على جميع المباريات، ما فيهاش، ما فيها جميع المباريات خاصهم يكونوا مراقبين، والرقابه تكون مزيانه، يعني المراقب خاصو يكون مراقب بكل معنى الكلمه، لان هنا المراقب normalement خاصو يدخل، يعني normal المراقب ديال المباراة خاصو يدخل في المباراة ويدخل عند الحكم في الوقوف، التوقف ديال المباراه، يدخل عنده ويقول له هذا غلطي ودرتي ودرتي ودرتي، او الفار يعيط له يقول له هذا المسألة هذه كاين وهذه كاين وهذه كاين، ياكدوا عليه على ان الشيء درتيه ماشي هو هذاك. يعني هذه من المسائل خاصها تكون، اذا ما كانش هذه المسألة ما كاين والو، ما يتمشى شيء، غيبقى نخرقوا. بمعنى على ان المشكل ديال هذا المراقبة ديال المباراه، ما خاص تكون المراقبات كامل، المباريات كاملين يتراقبوا مزيان، الكبير شانو ولا الصغير شانو، كلشي يتراقب وكلشي يكون على كل مساواة، يعني المساواة في المسائل، والقانون خاص يسمع على اي واحد، ماشي نبقاو غير، وهذه من المسائل اللي ما مقبولة شيء، والفيفا ما يمكنش تضحك علينا. ودينا هذا من المسائل ديال التخربيق. هذا من المسائل ديال التخربيق. نجيو للمباراة ونقول المباراة علاش؟ لان المغرب وقعوا والعالم كله شاف ديك اللقطة ديال مع الميريكان. هذه المسائل هذه خاصها تكون على جميع المباريات، يعني المراقبة تكون جميع المباريات، ما يكونش شي واحد، يكون الجميع نشوفوا وتكون المسائل مضبوطه. انا هذه في نظري ان المساعد، ان المراقب normalement او الفار، ملي كيعطيو الحكم وتيمشي باش يدير، كيوقفوه، يعيطوا له ناسي داكشي ماشي هو القرار ديال الكره، ضربات في الاخر، ضربه الجزاء وسالت الكره، كيولي هنا الفرض عليه انه يمتثل الامام يعني. وهذاك الحكم اللي كيمشي يقلب خاصو يتعاقب. ملي مشى، ملي عيطوا له لعاود الفار وما قامش بالمهمه، خاصو يتعاقب. هذه يعني هنا ما نطلقوش. اما ملي جا شاف اللقطة ووقع له فيها المشكل ومشاو، ما عندش على لا بحال اللي وقع الحكم ديال اللي كان مشى في المباراة ديال ال U20، يعني الاقل من 20 سنه، في كاس العالم، وما تصش الحارس وما اي معنى الناس، واللي وقع في كاس العالم ديال اللي فاتت ديال 22 في المغرب مع فرنسا، يعني واحد والمغرب البرتغال والمغرب اسبانيا، يعني واحد ديال المسائل هادو. هنا خاص بحال اللي قلنا، خاص الحكم خاصو، يعني خاص الفار كذلك ياكد على هذه المسالة هذه ويعاونوا. هادشي يتعاون، يعيط له الفار ويقول له داكشي اللي سميتو اللي خاص ضربة جزاء، ماشي اذا كان ضربة جزاء يقولوه ضربة جزاء، ما تقوليش كده هكا هكا. الا عاود، الا ملي يعيطوا عليه، الا ما استجابش المسائل ديالو، شافها وما شافش، استجابش المسائل ديالو، تيخصو التوقف ديالو، يعني هو على طول ما يبقاش يلعب، ما يبقاش يحكم المباريات ديال كرة القدم. هذه من المسائل اللي بات لي انا هذه. وعلاش قلت هذا الشيء هذا؟ لان كخبير تحكيمي كنقول الحكم خاص يكون نزيه في هذه المسائل هذه. ما الحكم اللي كيخاف ما غادي يحكم شيء، كاع اللي كيخاف ما غادي يحكم شيء. ما عندي لا امريكا ولا يزيد ولا. هذه كرة قدم، حتى الحكم تا هو le pape ديال ديك المباراة هذيك، ما كاينش خاصو يدخل معاك من ما كاين لا خوف لا من هذه ولا من هذه، لان خاص. وثانيا خاصو يتحمى هذا الحكم هذا، يتحكم من طرف الناس الفيفا. اذا كان نزيه يتحمى، ما كاينش يلعب المباريات ديالو ضد دوك الناس هذوك، يلعب باش يساليو هذه المسالة هذه. وهذا الشيء اللي بان لي انا معكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.